ويا هلا ومرحبا فيكم في فيديو جديد. معاكم حنونة كيتشن من مطبخ وبيت حنونة، ورجعت لكم من جديد في وصفات جدا لذيذة. معاكم مقبلات الشرقية جدا رائعة، وما في أطيب من المقبلات الشرقية. بس حابة أذكركم قبل ما نبدأ بأنه تفعلوا زر الجرس وسبسكرايب لايك وشير، ولا تنسوا تعليقاتكم البناءة والرائعة. حامل معاكم اليوم 3 وصفات لمقبلات شرقية جدا لذيذة، وإن شاء الله تنال على إعجاب. بالبداية حنجهز المواد زي ما شايفين من شوي الباذنجان. هذا الباذنجان اللي حامل منه البابا غنوج، شويته بشكل تام لحد ما صار سموكي أو مدخن واستوى تماما من جوا. وهذه اللي الوصفة الثانية عبارة عن باذنجان نحيف، قطعته بهذا الشكل، رشيت عليه ملح وخليته يتصفى من السوائل اللي فيه، ونشفته وقليته بهذا الشكل. وطبعا عندكم الزهرة بهذا الشكل، قطعتها بعد ما نظفتها ونشفتها تقطيع كبير، الأفضل تقطعوها تقطيع كبير. ونبدأ بأول وصفة اللي هي الباذنجان المقلي شرايح. معنا كوب من اللبنة الحامضة، طبعا هذا النوع من الأنواع اللي لقيتها ما فيها لا نشا ولا فيها أي إضافات ثانية غير إن هي لبن مصفى. وعندكم كوبين من الزبادي العادي، طبعا هذه الأنواع اللي أستخدمها من أفضل الأنواع اللي شفتها. طبعا ما أقول لكم قديش برا بيبيعوا هالشغلات بأسعار جدا غالية وبكمية جدا قليلة، أكيد ما حتكون زي نظافة البيت وجودة البيت. هنضيف عليها شوية ملح، فص ثوم بهذا الشكل مهروس، طبعا كله على حسب الكمية اللي انتوا حتسووها، بس ضروري الصلصة أو الزبادي يكون بهذه النعومة وبهذا الشكل، ما يكون ثقيل ولا خفيف. ملعقة كبيرة من الطحينية السائلة، وحضيف الباذنجان اللي قليتهم بهذا الشكل بعد ما نشفتهم من الزيت. وهذه أكلة جدا رائعة ولذيذة، وحتشوفوا بالنهاية كيف شكلها. طبعا حيتغير لون الزبادي لأنه الباذنجان لونه غامق. بإمكانكم تقطعوا سلطة خيار أو خيار مقطع بقطع صغيرة وتضيفوها للسلطة هذه أو للمقبلات هذه، حتكون جدا كمان لذيذة. وبكذا خلصنا الخلطة هذه، زي ما شايفين جدا سهلة ولذيذة، وصراحة بيض الوجه في أي تقديم عزايم أو أي شيء. وكذا شكلها النهائي جدا رائع. وننتقل للمقبلات أو نوع المقبلات الثاني اللي هو البابا غنوج، بس أنا أسويه بطريقة مختلفة نوعا ما يعني، أو بطريقة الأصلية خلينا نقول. فبعد ما شويناه حنخليه يرتاح شوي، وبعدين نقشره بهذا الشكل وننظفه تماما من أي شي عالق فيه. طبعا للأسف أنا الباذنجان اللي طلع معي طلع فيه كثير بذور، بس الحمد لله ما كان في مرار أبدا، فما اهتميت للموضوع. فيكم إنه تشيلوا البذور وتنظفوه من البذور تماما إذا حابين أو تتضايقوا منه. أنا بالنسبة لي يعني ما أهتم بهذا الموضوع.
بعد ما خلصنا والباذنجان جاهز بعد ما قشرناه وكل شيء، حطيت رشة ملح وعندي ملعقتين كبار من الليمون، عصير الليمون. نص كوب من الطحينية السائلة، وحسب الكمية اللي انتوا تستخدموها ممكن يعني هذا كله تستخدموا فيه حواسكم. وزي ما ملاحظين أنا استخدمت هذه الأداة اللي هي خشبية لهرس الباذنجان. صراحة ما أحبذ أبدا أنه تستخدموا لا الخلاط ولا المكنة ولا السكين أو حتى الشوكة، يعني هذه أحسن طريقة ممكن تتعاملوا فيها مع الباذنجان. وآخر شيء نعمل فصين ثوم أو ملعقة صغيرة ثوم مدقوق بهذا الشكل. طبعا كله على حسب انتو كيف تحبوا الثوم، واضح او مو واضح جوا الاكله. طبعا هذه اصول البابا غنوج من دون لا زبادي ولا لبن ولا الاشياء هذه ابدا، هذه هي المكونات الاساسيه. وزي ما شايفين لازم يكون بهذا الشكل، ويعني باين عندكم زي ما شايفين انه مو محتاج لا طحينه ولا اي شيء ثاني. نبدأ زي ما شايفين بتزيين الطبق وتجهيزه، وحتشوفوا تابعوا للنهاية كيف حزينه. طبعا الأشياء اللي حتضيفوها بالفوق أساسية جدا. هنا قطعت عين الجمل بالسكين تقطيع يعني خشن شوي. طبعا ضروري جدا تضيفوا عليه على البابا غنوج هذا الشيء لأنه حيكمل من مذاق البابا غنوج اللذيذ. وكمان البقدونس زي ما شايفين قطعتهم بهذا الشكل وضفتهم، مو بس كتزيين كمان كنكهة وطعم نهائي للأكلة. وعندكم هنا زيت الزيتون ترشوا عليه، ودبس الرمان كمان شيء مهم وضروري. هالمكونات كلها لما بتجوا بتاكلوها بتعطي طعم وتتجانس مع بعضها بشكل رائع. وهذا البابا غنوج زي ما شايفين جهز معاكم، وننتقل للمقبلات الأخرى اللي عملتها بالفيديو هذا. ونبدأ للطبق الثاني اللي هو الزهرة أو متبل الزهرة بشكل جدا لذيذ. عندكم نص ملعقة صغيرة من الثوم حسب احتياجكم للثوم كيف تحبوه، وعندكم هنا 4 ملاعق من الطحينية السائلة. عندكم هنا نص كوب لبنة اللي استخدمتها بالبداية، وكمان كوب من الزبادي العادي. وطبعا تشوفوا الكثافة واللي تحبوه أكثر. طبعا اللبنة عندي حامضة فبتعطي حموضة بسيطة رائعة. عندكم ملعقة كبيرة من أو ملعقتين كبار من الليمون الحامض، وعندكم رشة ملح وملعقة صغيرة من الكمون المطحون. وطبعا حنضيف بعدين الزهرة المقلية. طبعا أنا قطعتها زي ما قلت لكم بالبداية كبيرة، قطع كبيرة علشان ما تمتص كثير زيوت، فبالتالي بس تحمير بسيط. وبستخدم هذه الأداة لحتى إن هي تقطع لي الزهرة تقطيع ناعم. ما أبغاهم مهروسين، ولكن حتقطع لي إياهم تقطيع صغير. ونستمر بهذا الشيء لحد ما يندمجوا مع بعض. وزي ما شايفين هنا المكونات كلها اندمجت وصارت جاهزة بهذا الشكل. ونبدأ ان احنا نجهزها بطبق التقديم.
ونبدأ بالتزيين لطبقنا اللي انتو شايفينه. رشيت عليه كمون وبابريكا. الكمون طبعا حلو يخفف من نفخة الزهرة. وزي ما شايفين بهذا الشكل. بالأخير ترشوا عليها زيت زيتون إذا حابين، أو ترشوا عليها بقدونس كمان إذا حابين. وهذه كانت وصفاتنا الثلاث اللي أنا سويتها معاكم. مقبلات شرقية رائعة ولذيذة، جربوها وإن شاء الله تنال على إعجابكم. وقبل ما أخلص معاكم حابة أذكركم سبسكرايب لايك وشير، واضغطوا زر الجرس ليصلكم كل جديد، ولا تنسوا ذكر الله، ودمتم بألف خير.